السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. عندنا بهذا اليوم سيارة كاديلاك اسكاليد سبورت. نشوف ما شاء الله الفخامة الامريكية. طبعا تتميز فئة السبورت بالشبك الامامي يكون اسود لامع، ما شاء الله ما تعرف من تبدي. نجي نبلش بالمحرك، نشوف هذا المحرك الضخم اللي هو V8 6200، يولد 420 حصان و624 نيوتن متر، ويجي عليها ناقل حركة اوتوماتيكي ب10 سرعات. طبعا السيارة تجي عليها حساسات امامية ورادارات ونظام الرؤية الليلية، وبها حساسات للاوتو بارك ايضا. المراية الجانبية مالته تجي ويا الباب، مو هنايا، بها هنا نظام النقطة العمياء بلايند سبورت، وعندي هنا ايضا كاميرا تجي. عندي الباب علامة الكاديلاك على البوب الاربعة او على البوب الامامية، وهنا ما تكون سحب، اكو مثل الدقمة تدوسها راح تفتح السيارة. ايضا دواسات كهربائية. هنا نشوف الدواخل مال السيارة جلد، وما ننسى انه اكيد الباب شفط. طريقة تشغيل الإنارة الترحيبية هو نقفل السيارة، نوب تشغيل عن بعد، يشتغل عندنا هذا الليد. طبعا الأضوية كلها LED. طبعا هنا من بعيد لين اكو ضوء وهاي، وعندكم هذا هنا يشتغل جوا الدواسة، لو الدنيا ليلة حيبين كلش حلو. طبعا ايضا نقدر نفتح السيارة، تصير انارة ترحيبية بالخلف ايضا كلش حلوة. هذا الضوء كلش مميز بالكاديلاك. منا عندنا نقدر نفتح الجامة، وايضا انارة ترحيبية، منا ينفتح الصندوق كهربائي او تدوس علامة الكاديلاك. طبعا تجي مساحة تخزين كلش كبيرة، وعندنا هنا التحكمات مال طوي الكوشينات، سواء ذي كنا اللي السرة الثاني او هذا السرة الاخير. نجي نبلش الدواخل مال السيارة. هنا الميموري مال المرايات، عندي هنا التحكم يكون اوتو، بس ما فاتحين سويتش. هنا يكون ضغطة واحدة تنزل، ضغطة واحدة تصعد، تمام. هنا هاي الكاميرا. اوكي، هذا النايت فيجن متفعل هسه، وهاي كاميرا، واذا تفعل خريطة، واذا تفعل الجيتشات، تمام. هاي من التحكم. عندي هذا ناقل الحركة، عندي هنا الوجه مال التبريد، وهنا التحكم مال التحويل بالأغاني، أو هنا تحول معلومات السيارة أو شي، تمام. ومن هنا تعلي بالصوت. نجي لهاي الصفحة اللي هي هنا، عندي البارك مال السيارة، عندي هنا تحكم الاوتو، تو ويل، فور ويل هاي، فور ويل لو، هنا ايضا يرتفع او لا، هاي هنا بالسطوع، تمام. وعندي هنا التحكم مال الستيرن كهرباء، هاي هنا الاضوية، هاي منها مال الماسحات. عندي هنا الثلاجة، تمام. وعندي هنا مداخل USB ايضا بالسيارة. طبعا السيارة تجيب كاميرات خلفية. عندي هنا ايضا التبريد، وعندي هنا البانوراما مال السيارة. نظام الصوت بالسيارة هو نظام ال AKG، والسيارة تحتوي على 36 سماعة، يعني الصوت طرب على الآخر. لهنا انتهت تغطيتنا للسيارة كاديلاك اسكاليد سبورت. طبعا السيارة موجودة في شركة اياس للسيارات، موجودة في محافظة الأنبار في الفلوجة. هذا الشارع الرئيسي او الجسر الجديد، تمام. وذيك هناك اسواق الخزرجي. هاي هنا الشركة صايرة ركن. يلا في امان الله.